Hello hello بنات، شلونكم؟ شخباركم؟ يا رب ان شاء الله الجميع يكون بخير وصحة وعافية. طبعا مشتاقة لكم كلش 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 هواي، واعذرونا على الانقطاع لان ملتهية ويا الاطفال. فهاي هنا مثل ما شفتوا بداية الفيديو كان ريوقي، ووراها رودي جاي تلعب جوا. وقبل شاركتكم الغدا، سويت كبدة مال دجاج مثل ما شفتوها بالبداية سلق، وبعدين شوي حمستها بزيت زيتون، وهاي الجزر واللهانة عليها عصرة ليمون وعصير برتقال بدون سكر. هذا كان غداي. وهاي هنا واخيرا اشترينا تلفزيون. طبعا تلفزيوننا القديم كلش هواي صار له، اللي هو شاشته صغيرة، شايفينه بأكثر من فيديو. وهاي هنا اشترينا بالأقساط تقريبا 50 بالشهر ننطي، وطبعا صارت أرباحها عليه هواي. هاي هنا الفيديو شوية قديم بس مو كلش قديم، تشوفون الأرضية ما مفروشة، فأنا طولت يلا نشرته. هو كامل كان بس باقي على البصمة، وما يصير عندي مجال، كل ما أقول باكر أتأخر أكثر. طبعا فارشين احنا تقريبا صار لنا بال10 ايام، وشاركتكم قبل فارشين، ما صورت واحنا نفرش لان صراحة ما قدرت. رودي تبكي وهو ابو لمار وياي ساعدني بالفرش، فما صار عندي مجال انه نصور، فصورت لكم الاخير. شوفوا رغم انه هسه اني صار لي بال10 ايام هذا الفيديو عندي، وشوفوا الهوسة اللي جاي يلعبها عبودي هو ورودي. المهم هاي هنا بعدها طلعنا سوقنا مسواقي مال الرجيم، مالات الأشياء اللي أسويها بالدايت، هو أكل ومسواق طبيعي اللي موجود بكل بيت. فحبيت أشارككم عن المخضر والأصوات، راح أخليكم ويا الفيديو. كيلو؟ وهاي هنا بعد ما كملنا المسواك خليناه بالسيارة، محل كلش قبالة، فكلش أنا أحب هاي السوالف، إذا ملاحظيني دائما أصورهن وأحب أشارككم بيها. اللي موجود بيها حاجات تصيرن على 1000 ونواعم، ومرات تجي أشياء هيك حلوة وواحد يباوع ويشوف اللي عجبه ياخذه. فحماتين حبيت أصوره لكم وأشارككم بيه. طبعا كل مكان جاي أصوره أكثريته مو معاد، هذا المحل سوبر ماركت، أو لا مو سوبر ماركت، شنو المول، أو المحل، يختلف عن ذاك سنتر جود، هذا غير واحد بس ما أعرف اسمه صراحة، ما انتبهت على القطعة، بس شاركتكم بالتصوير المقابلة. فمحل حلو ويمكن جديد، أنا أول مرة أشوفه، فهو عنده أشياء حلوة على حاجة ب1000. طبعا خوش إعلانات أسوي لهم والله لو يدرون. يوميا طلعت لي فيديو، كل فيديو طلعتكم وياي وأقول لكم خوش محل. فيمكن لو يدرون شوية استفاد. اي هاي هنا صورنا لكم الاشياء اللي عندهم بصورة سريعة. فسولفونا انتو شخباركم، نسيتوني اكيد، طبعا اكيد حقكم اذا نسيتوني حقكم، لان اليوتيوب وانتو تحبون انه الواحد ينزل كل يومين، يعني يوم ينزل ثاني يوم ما ينزل. فاني صراحة كلش مقصرة، وش اسوي بعد، يعني ما اقدر، عندي التزامات وشي. خليتها على الصدفة، على وقت فراغي انزل. وطبعا اعتذر جدا بهذا الوقت، يلا راح اقول كل الهلا وكل المرحبا بكم وبكل احد جديد انضم لنا، ولو جاي يجوني مشتركين كلش قليلين، كنت اتمنى اكمل 6000 ولو، بس لحد الان ما كملت. اللي يحبني ويحب قناتي يا ريت يسوون مشاركة لأهلهم وأقاربهم صديقاتهم، حتى بلكي تعجبهم القناة ويشتركون بيها. يعني أتمنى حملة تشجيعية توصلوني 6000، لأن صراحة هذا همتين كان عندي سبب من الإحباط، لأن تقريبا صار لي بالشهرين على 100 بعدني ما مقبطة 6، يعني ناقصني 100 أو أقل، يمكن 50. هاي هنا اشترينا هذول اللي تباوسون حلوين عجبونا. فهاي هنا أنا صورت لكم إياها من برا، طبعا يمكن أقول هواي هنا، اي صح هذاك محل مكتوب سوبر ماركت، يعني عادي. هاي من بعد ما رجعنا وغسلنا وقعدنا، فهم كان عشاهم فلافل، لفات فلافل مال بيت طبعا. فأني شردت حتى ما أكل وياهم، لأن من عشاق العنبة منو مثلي. طبعا الصوص أبد ما أحبه، شو اسمه هذا، كاتشب ما أحبه، فشردت بسبب العنبة كلش أحبها. فظليت فوق أنا ورودي وهم نزلوا جوا، فقلت خلي أشارككم وجبة العشاء مالتي. مثل ما شفتوها الزلاطة بالأنواع اللي خليتها، وعليها عصرة ليمون وليمونات اللي بقن من العصرة مالتهن. هنا وصلنا وياكم نهاية الفيديو، ونقول لكم شكرا جزيلا على المشاهدة، ومع ألف سلامة. أحبكم هواي.